جريزمان جريزمان اعطي اما للدون. لا لا ميسي ميسي، اعطي اما لرونالدو. لك damn يا الهجوم الاسطوري، هذا الهجوم مبابي رونالدو ميسي، ما حدا بيوقفه اي جولر اي دفاع. هلا والله بساطير، فيديو جديد. وفيديو اليوم معنا فيفا 21. بما انه الفيديو الماضي حقق انجاز معنا مجاب 320 مشاهدة بسرعة كتير ما توقعتها ابدا. فيديو اليوم جبت لكم شغلة متعوب عليها كتير، فريق. oh damn الفريق. تتذكروا طول مالنا نحن صغار حلمنا كان انه نشوف ميسي ورونالدو عم بيلعبوا بفريق واحد. بهالفيديو رح يتحقق كل هذا معلم واكثر من هذا. فاذا حبيتوا المقطع لا تنسوني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس لتصلكم كل جديد. حساباتي بال social media تحت بالوصف، لا تنسوني بالدعم. شكرا كثير على الدعم، اشوفكم بال gameplay. Peace. جاهزين؟ 3 2 1. شوفوا معلم الخط الاول شو عنه، رونالدو وميسي. تمام؟ روح بعد بعد بعد. الخط الثاني عنا نيمار، جريزمان، دي ماريا ومبابي. وعندنا الخط اللي تحت فيراتي، ماركينيوس، ايكاردي، بوجبا. بوجبا لاعب مانشستر يونايتد معي بالفريق. وطبعا غيرت ام الحارس لانه حارس بيض، نيور بدي شو اسم امه، هذا حارس باير، حارس باير. فيعني اذا بخسر بالفريق دام ولا فادي وينه؟ بجيب السي دي بروح بيع امه. Okay. رونالدو رونالدو رونالدو. Yeah, thanks Derek. Both teams will no doubt be looking for a quick start. So important to get focus from the off. Really looking forward to this. Hopefully it won't disappoint. Let's take a look at the Liverpool starting 11. Alisson gets the nod in goal. Okay اخذنا الطابة واخيرا. روح رونالدو، روح رونالدو، روح روح روح. اوهو رونالدو اعطينا وحدية ال C. شو هالحركة يا معلم؟ اعطينا وحدية ال C. Well, back underway. Will that goal have the effect of stinging Liverpool into action? روح يا ابو الميس، روح يا ابو الميس، وحش يا ابو الميس، وحش. Two quick goals. Will it turn out to be the two-punch knockout? شوفوا معلم، هو رونالدو بديو اسطوري معلم. Damn الفريق damn. Obviously it's a tap in, Derek. Okay. Patience in the box I like. A credit to him. اعطي اما ابو الميس، اعطي اما يا ابو الميس. جريزمان جريزمان، اعطي اما للدون. لا لا ميسي ميسي، اعطي اما لرونالدو. لك damn يا الهجوم الاسطوري، هذا الهجوم مبابي رونالدو ميسي، ما حدا بيوقفه اي جولر اي دفاع. فادي ترقب you will die، رح تنداس تحت الارض معلم. يلا يلا ميسي، يلا يلا. PSG pushing forward with options available. Real مباب. لك لك damn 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 الفريق damn. ماني بدقيقة 14 وانا 4-0 معلم. contest. 4-0. And space to attack. Okay بوجبا، الحاجز الصخري بوجبا. And Mane in the thick of things. وحش هذا، هذا الحارس وحش. يلا يا امباب، يلا يا امباب، جيب الكورة، كفو امباب. اعطي اما لميسي. Messi. Oh, burying them beneath a 5-0. انا بعدني بالدقيقة 19، لك يسعد دينه الفريق. Okay تحمسنا بزيادة معلم. Okay Roberto Firmino. Okay Salah. صلاح. عم تحاول تقرأ أفكاري؟ جريزمان لكم بالمرصادة. أعطي إما للدون. عيب يعني ما هيك تشكيلة، وهاتريك كمان بجيبها. يعني صار فريق ليفربول تحت الأقدام، يعني مع كل احترامي لجمهور الليفر. يلا يا ميسي روح يا وحش، روح يا وحش. Nope. Nope. Getting right on top of their opponents and winning it back. Well, just look at the stats. There it is in front of your eye. Chance after goal after goal. A brilliant performance from everybody. The referee has let the advantage accrue to Liverpool. And won by Verratti. يلا يا وحش، يلا يا الدون، يلا يلا يا مين هذا؟ دي ماريا. ما بعتقد دي ماريا يفوتها. اعطي اما للدون. اوه يا الجول الخزيق، هذا صاروخ عابر للقارات هذا. معلم صار غلط بالبلاي ستيشن يعني نفس العادة، وما كفيت التصوير الدق على الاخر مع انه خسرتهم 8-0. ما علينا. المهم مين بدي يحط ضدي؟ معلم شوفوا التغير، صار الهجوم فيها 92 ديم. يعني بنحط ضدنا ايه نسيت اقول، تم تمحيط ليفربول easy بنجاح. بما انه يعني اليوم في مباراة بين باريس سان جيرمان ومانشستر سيتي، حط اما مانشستر سيتي. دي ماريا حمار مثل قلتو. دي ماريا بيض. مين فوتها؟ مين فوتها؟ سي كفو كفو، يسعد دينك رونالدو. ايه ابا ابا بحقلك ابا. كفو كفو. كفو كفو، هذا الحارس كفو. okay okay، جريزمان جريزمان جريزمان، روح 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 روح. لا ولا وقت من خاري يحكني. okay okay okay، بقوة المنخار، هي اسمها بقوة المنخار معلم. اوه لولا الحارس ماله قوي معلم، شالها شالة قوية. okay حط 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 امه هون، هذا حط امه هون، حط امه هون. حارس ولا اقوى معلم، حارس اسطوري. ما بعرف انا شو عطيت بس. من جدك كيف بتضوج؟ okay نيمار نيمار. ايه يا كلب ليش؟ تكسير. ميسي رح يفوت لوحده. يعني برفعها ببطأها بساوي بعمل جول easy. روحوا تمرنوا يا مانشستر. Easy easy easy. GG صراحة. Damn يا رونالدو صراحة. فريق شي فخم واسطوري معلم. يعني اذا بدكم يعني نزلها هالطريقة مع طريقة ميسي اكتبوا لي تحت بالكومنتات، فاذا كانوا كومنتات كتير بنزلها. بتمنى يكون عجبكم المقطع والجلد يلي صار. صراحة فريق الأحلام عن جد، كل شي حلمنا فيه بطفولتنا تحقق لأنه رونالدو وميسي لعبوا مع بعض. إذا حبيتوا المقطع لا تنسوني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. حساباتي بال social media تحت بالوصف، لا تقصروا معي بالدعم. بشوفكم بفيديو جديد. Peace، في أمان الله.